أحسب الحبال. تماسكوا جيدا. هيا تخلصوا من الأطفال وألقوا بها في البحر. السفينة تغرق تغرق، ولن نستطيع الإبحار وسط الرياح حتى يقفز أحدكم إلى البحر. ماذا تقول أيها الربان؟ هل تريد أن يقفز أحدنا إلى البحر ليواجه خطر الموت غرقاً؟ عليك أن تقفز أنت أيها الربان، وسنستطيع نحن قيادة السفينة بدونك. لا يمكن ذلك أبداً. إن تركتكم وقفزت إلى الماء لن تستطيعوا قيادة السفينة وستغرقون جميعاً. هيا عليكم أن تختاروا واحداً منكم بسرعة قبل أن نغرق جميعاً أو تخترعوا، والخاسر منكم يقفز إلى البحر. هيا بسرعة، لا وقت لدينا. أنا أقفز إلى البحر والله ما. أنت بحار شجاع يا ولدي. بسم الله توكلت على الله. الحمد لله الحمد لله، خرجت من البحر سالما. ما هذا صوت؟ ما هذا صوت؟ له من طائر عجيب. فلأسرع بالاختباء قبل أن يراني ويتخذني غذاء له. ما هذا؟ ما هذا؟ إن ساقه تؤلمه. يبدو أن أحد الصيادين أراد أن يصيده. هل أساعده؟ لكن أخشى أن يأكلني. فلأجرب. لا تخف أيها الروخ الطيب، سأعالجك حتى تشفى من ألمك بإذن الله. يا له من جرح كبير، لكن كيف أعالجه؟ وجدتها، الحجر الأصفر، ذلك هو الحل. لكنه يوجد في سمكة طبيب البحر، والسمكة توجد في قاع البحر، ولن أستطيع صيدها قبل صباح الغد. حسناً، فلأربط الجرح حتى الصباح. بسم الله. حسناً، الحمد لله، أنت الآن بخير، غداً تشفى وتصبح سالماً بإذن الله. شكراً، شكراً لك أيها الروح الطيب. ها
هي المدينة، فلأقفز إلى سوقها الآن. في أمان الله، في أمان الله أيها الرف الطيب. الرائحة الزكية تطهر دمي أنت. كيف عدت سالما؟ احكي لنا. لا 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 لا. بالنفس أضحي كي يحيى أصحابي من خطر الغرق، فالله تعالى فالله نجاني، وبقدرة ربك فلتفقي. بالنفس أضحي كي يحيى أصحابي من خطر الغرق، فالله تعالى فالله نجاني، وبقدرة ربك فلتثقي. قد عشت بمعروفي أبدا، لا أكره أو أزري أحدا. قد عشت بمعروفي أبدا، لا أكره أو أزري أحدا. وأصاب الرخ أذى وضنا، فمددت له في الخير يدا. فمددت له في الخير يدا. والرخ يقدر إحساني، أوصلني البلد بتحناني. والرخ يقدر إحساني، أوصلني البلد بتحناني. ويطير يصفق مجتهدا، فالمولى القادر نجاني. فالرخ يجود بدمعته، وقرأت الشكر بمقلته. فالرخ يجود بدمعته، وقرأت الشكر بمقلته. في القلب يخبئ لي ودا، فعرفت السر بنظرته. فعرفت السر بنظرته. وبلطف جاء ليحملني، ولبلدي حيا أوصلني. وبلطف جاء ليحملني، ولبلدي حيا أوصلني. ومسحت بلطف غرته، ويطير بعيدا وبعيدا.